استكمالا لموضوع اللوز، عملية استئصال اللوز. امتى تشيل اللوزة؟ تقول انا هستأصلها ارميها. لو جات بمعدل عالي، يعني في سنة واحدة التهبت 6-7 مرات، او 5 مرات السنة دي والسنة اللي فاتت، او 3 مرات على مدار ال3 سنوات اللي فاتوا، المعدلات دي تقول لك شيل اللوز، اخلص منها. ايه تاني؟ لو جه فيها مرة خراج بعد 3 شهور، شيل، عالج وبعدين شيل. بعض الناس حالاتهم تستدعي ان انت تشيل في وقت قريب. طيب ايه تاني؟ ان انت حضرتك في تضخم، وبالذات لو ناحية واحدة. ايه تالت؟ ان انت عندك مشكلة في انقطاع في النفس، في مشاكل في زيادة الوزن، حضرتك طفلك ما بيزيدش، او حضرتك بتشتكي في سن كبيرة بسوء شديد في رائحة الفم ومش لاقية سبب. لا، الالتهاب المزمن في اللوزة يقولك المشكلة هنا، شيليها. وما بقاش دلوقتي في مشكلة في السن الكبيرة زي زمان، ان الحمد لله بقى في اجهزة زي الكوبليشن والكرايو والليزر والموجات الترددية، على حسب الطريقة اللي دكتورك او دكتورك بيشتغل بيها. توكل على الله وشيل. كان معاك دكتور هاني موريس، استشاري انف واذن.